معناها تعرف قداش مليار يمشيو، اما يمشيو لترامب يضرب بهم العرب، ولا يمشيو للسعوديين يسكروا بهم في جنيف وتايلاند. كيفاش تحب الخالق يحب هالوضعيه هذه؟ فكر شوية. بالنسبة وانت ماكش مؤهل دينيا باش تعطينا دروس في الدين. بالنسبة للخمر ماكش مؤهل. بالنسبة للخمر انا مانيش مؤهل. d'ailleurs فما توانسة ساعات يتهموك حتى بانك ملحد، بانك ما عندكش علاقة بالدين وبالمسجد. تعرف واحد معناها يحب سيدي عبد الله ويكون ملحد. انا مني صغير سيدي عبد الله القدوة. شكون سيدي عبد الله؟ سيدي عبد الله المراكشي، ولي في سيدي عبد الله المراكشي، ولي في الشاب. خاطر فما برشا سيدي عبد الله. سمير، تعرف علاش التوانسة يحبوا الاولياء الصالحين؟ خاطر الاولياء الصالحين هم قدوة في محبة الله. فهمت؟ فانت مستحيل تلقى واحد يحب الاولياء وملحد، مستحيل.